الحاج مولاي احمد تيجاني الناصري عضو بالمجلس الجماعي ديال حد بوحسوسن ورئيس جمعية ابي عزايا النور بجماعة مولاي بوعزة. احنا اليوم بصدد النسخة الثامنة للموسم السنوي لجماعة حد بوحسوسن، واللي هي على صعيد الإقليمي رائدة في تربية الخيول وفي تنظيم هذا المهرجان. وكيف ما تتلاحظوا المحرك ما غاديش نقولوا فريد من نوعه، ولكن من أبرز وأحسن المحارك في المغرب، إلا ما قلناش غادي يكون مكلاسي الثاني ولا الثالث. فالجغرافيا ديالو، الطبيعة ديالو، والتاريخ ديال القبائل ديال بوحسوسن اللي مشهورة بالخيل، الى درجه انه ما كاينش شي خيمة ولا شي دار في بوحسوسن اللي ما كانش فيها العود. دابا من طبيعة الحال قلالوا الخيل على الصعيد الوطني ولا العالمي نظرا لهذا التغيير وهذا التنمية وهذا واحد العدد ديال المسائل وهذا الحديد اللي ولا موجود بزاف الى اخره. ولكن الحمد لله باقي الخير وباقي غادي يكون الخير. هذا غير في الجانب ديال تربيه الخيول والموسم. فالموسم اللي تيدار كل سنة كان تيدوز دائما بامتياز رغم قلة الموارد ديال الجماعة. فالبرنامج راه ربما تحت ايديكم. والبارح نهار الاربعاء دازت واحد العملية ديال الختان بواحد العدد ديال العيالات والوليدات اللي ربما غادا تفوق واحد 100 ديال الوليدات اللي تختنوا. الرماية راها باديه هذه يومين باش باديين الاقصائيات، وغادي يستمر الموسم حتى نهار الحد، لانه اخر نقطة في البرنامج هي النهائي ديال رم الصحون، وما بينهما كانت كذلك مباراة ثقافية، كانت فرق فولكلورية، أحيدوس، حميدة الرما. ودابا اللي تنهضر معكم راه تنهضروا في الجلسة الصباحية. خصكم تبقاو معنا، تنطلبوا منكم تغداو معنا أولا، وثانيا تجلسوا حتى العشية، لأنه ملي تيبرد الحال يستحيل أنك تصيب فجوة بين واحد وواحد، وكاين واحد الازدحام اللي داير كاع على المحرك ومكون واحد اللوحة تاريخية ولوحه هائلة. فاولا واخيرا تنشكركم لانه على العناء وعلى لانكم دائما تكونوا عند لابيل وتتجيو وتديروا المهنة ديالكم بشفافيه وبديمقراطيه وبواحد المعقوليه كبيرة. هذا لا اجامل احد، ولكن راه تضحية، ماشي جالس الانسان غير اجي، راه غادي يجي باش وتتمحن الانسان بالحديد ديالو بالوقت ديالو، وتتقلو رسالة معقولة موضوعية. فالله يجازيكم بخير، وتنطلبوا منكم تبقاو مستمرين في هذا الجو، وحنايا ما ندعيو معكم بالخير. وهذا تصريح رسمي، انا اخر ولاية عندي في حياتي هي هذه ديال باقي لي معكم واحد العامين وليدي كعضو جماعي، ولكن غادي ندوز للضفه الاخرى ديال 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 الاعيان وديال العمل الاجتماعي والعمل التعاوني.